بسم الله. المهم اول حاجة البنات غادي ن partager معكم هو الصالون. كما سبق وعرف الناس اللي déjà يعني متبعيني في القناة راهم كيعرفوا الصالون ديالي، يعني نفس الفراش بقى تقريبا ما بدلتوش، غير هو بدلت غير الخشب ديال الصالون، ماشي بدلتو وانما يعني درت له ال pistolet صبغتو باش هكا كيتبدل المنظر ديالو كما شفتوا، ولا هذا هو la couleur ديالو في هاد الصحاري. هذا ماشي doré، جا في واحد la couleur اللي هو صحاري، vraiment جا زوين بزاف وعطى الصالون واحد، عطى صراحة واحد اللمسة وحده اخرى. وصافي هادشي اللي كاين. المهم هنايا هادو les cendriers et voilà. المهم الناس اللي déjà شافوا جولة في الدار راهم شافوا الصالون كيف داير كما شفتوا. وفي هاد ال partie هادي راه انا دايرة التلفازه هنايا ودايره ديك la photo ديال ايناس تما الفوق. ان شاء الله راه غادي نبدل هادشي كامل، غادي ندير هنايا l'habillage، خاص غير تدخل شوية ديال الفلوس. راكم عارفين دابا مع البني والرحيل وهذا، والله ما بقى عندنا حتى شي حاجة صراحه. باش نكون صريحه معكم خصنا نجمعوا عاوتاني شوية الفلوس ونعاود نبدل داكشي اللي بغيت. غادي ندير l'habillage هنايا شاد من عند الباب حتى الاخر ديال داك الحيط، غتكون كاملة habillage. وهاد ال partie هادي اللي بقات خاوية كما شفتوا في الاول درت فيها salle à manger، الكراسة في ال noir، ولكن حسيتها بحال خنقات ليا الصالون ولا كيبان صغير، donc ديتها للكوزينه. وهاد البلاصة هادي غنكملها بالفراش ديال الصالون، ما بغيت ندير لا canapé لا والو، بغيت الصالون يبقى كبير باش هكا، حيت هو déjà تبارك الله كبير. الا كملات هاد البليصه هادي اللي بقات تما راه عندي واحد 3 مترو وهنا واحد 2 مترو، يعني 5 مترو، راه غادي يزيد يكبر الصالون. وصافي باش هكا الا كانت شي مناسبة ولا شي حاجة يقدني يعني للضياف. و voilà هادشي اللي كاين. هذه هي التريه، شوفوا درتها في هذا اللون هذا باش غنخدم حتى ال rideau ان شاء الله. راه باقي ليا ال rideau، cache-rideau، ال rideau ديال الشرجم حتى هو غادي نديرو داخل فيه l'argenté وال doré. وصافي ان شاء الله راه دابا نشاركو معكم. خلاص الناس راه déjà عارفين هادشي هذا عندي، الناس اللي متبعيني من القناة راهم شايفين الفراش كيف داير. وصافي دابا يلاه نمشيو نشوفوا الكوزينة حتى هي، ندير لكم جولة فيها، اجيو معايا. وهنايا البنات هذا هو الصالون. بالنسبة لل couloir، couloir درت فيه غير هاد ال tiroir هذا، مازال ان شاء الله غادي نبدل هاد البلاصة هادي حتى هي، راه كنخطط ليها. غادي ندير هنا واحد l'habillage، واحد المجر ب l'habillage كيجي واعر. المهم دابا هذا غير مؤقت، درت فيه الصبيبطات ديالي، هذا كنت خديته déjà من بيم. ودرت هادوك les miroirs تمايا كما شفتوا، هاد المرايات هادو حتى هما كنت خديتهم من بيم. وخلاص صافي. المهم هذا هو ال couloir كيجي على هاد الشكل هذا كما شفتوا. وصافي دابا ندخلوا للكوزينه. المهم الكوزينة لا الدوش اللي بغيتو. بالنسبة للكوزينه المهم هي هذه البنات الكوزينة، ما ديوش على الكوكوط راه كتصفر. المهم بالنسبة لهاد la salle à manger هادي déjà الناس يعني عارفيني، déjà الناس اللي متبعيني راه شايفينها، فيها 6 ديال الكراسة، ولكن درتها دابا غير صغيرة، ولا بغيت نضيفها يعني الا كانوا عندي الضياف راه غادي نزيد 2 كراسة اخرين وغادي نديرها بحال هكا. ها نتوما غادي تكبر صافي كتولي كبيرة. هذا علاش دابا حنا غير 3 بينا ماشي مشكل، درت غير الكراسة، غير 4 ديال الكراسة. وهذه هي الكوزينة كتجي على هذا الشكل هذا، تما الثلاجة وصافي ال potager كما شفتوا. كوكوط صدعت لينا راسنا، وقيلا غادي نحيد الصوت في المونتاج. وصافي هنايا كاينه la machine. وصافي هاد البلاصة هادي ان شاء الله، هاد البلاصة. والمهم البنات حاولت نحيد لكم الصوت ديال الكوكوط ونهضر في المونتاج، صدعاتني ديك الكوكوط. المهم البنات كما كتشوفوا هذيك البلاصة فوق la machine، تما غادي يجي عندي الفران، غنديرو فوق la machine à laver، غادي يجي encastré راه هو في ديك البلاصة جحاني شوية، جاتني ماشي peu pratique، donc غادي نحولو فوق la machine à laver وغادي ن encastrer ان شاء الله. هنايا دزت باش نوريكم المعينات اللي عندي هنا، المعينات اليومية اللي كنستعملهم، درتهم في هاد الجهة هادي قراب ليا باش هكا كنحل دغيا دغيا كنجبد المعينات اللي خاصيني. وخلاص. هنا عاوتاني في البلاكار الجهة الاخرى حتى هو درت فيه داكشي اللي pratique اللي كنديرو، يعني كنستعملوه يوميا، الكويسات وهذه. هاد البلاكار هذا استعملت فيه داكشي المواد الغذائية stock، راه طويلة البنات، راه غادي مازال داخل غارق، عاد غنتقدى ان شاء الله ونقادو، حتى هو مازال ما قاديتوش مزيان. وخلاص هاد الجهة هادي درت فيها كاع les machines، لا ال blender، الطراب، mixeur، ال hachoir ديال الربيع، ال mixeur الاخر عاد دابا نشاركو معكم، عاد شريتو جديد تما. عندي blender، عندي جوج، عندي وحده Moulinex وحده ديال الزجاجيه اللي كنستعملها تقريبا يوميا، كنخليها فوق ال potager. وصافي هادشي اللي كاين. وبالنسبة للفوق ديال الثلاجة تما دايرة الميعنات هذوك ديال الضياف وداكشي الزويون حاطاه تما بعيد. وصافي هادشي. فيهم معاهم واحد البردات خطيرين عاد شريتهم، دابا نشاركو معكم في مشترياتي ان شاء الله الكوزينة. وصافي هذه هي التريه اللي عندي في الكوزينة كما شفتوا في البيض. وصافي وهذا ال potager وهذه هي الكويزينه ديالي. هذه الطابيه هذه راه كانت طويله، كنت خديتها من BIM وقسمتها على جوج، وحده درتها، هذا ما قال لي راسي، وحده درتها في البالكون في التيغاس، وحده درتها تما. وصافي هادشي اللي كاين. في هاد الجهة هادي دايرة هاد القريعات هادو ديال المرجان، كنت خديتهم من مرجان، زويونين كيعجبوني، كدير فيهم هكا العصير ولا شي حاجة كيبقاو قراب. هنا راه كاين ال chauffe-eau حتى هو ان شاء الله غادي يتكاستخا البنات، فاش غادي ندخل مول نديرش على ديك الدلاعه جا خصني نقسموها ونديروها في الثلاجة تبرد الصاد نيت الجو ديال الدلاح. وصافي هذه هي الكوزينة ديالي كما شفتوا، شاركتها معكم بداك الشيء اللي فيها كامل، ولا كان شي تغيير ان شاء الله من هنا لقدام. الدوش ضروري بغيت نشارك معكم واحد ال modification عاود درتها. انا صراحة في الاول كنت قلت المعلميه نحيد بعدا الفلاش بلاش، كنت قلت للمعلم اللي خدم لينا في الاول في البني، قلت له دير لي شرجم هنايا، وقال لي لا راه غتكون بودره تما، لا ما يمكنش هادي. ايوا صدقت سكنت دارت ليا في الخوا، وانا نعيط على واحد المعلم قلت له واش غتكون بودره تما؟ قال لي لا. قلت له اش غدير؟ عاود فتح ليا شرجم تما باش هكا جا مضوي كما شفتوا، راه ما شاعلش الضو، ها هو الضو طافي، انا عاد شعلته دابا ها نتوما، ومع ذلك جا مضوي. و surtout في العشيه، دابا راه مع الصباح كدور له الشميشه مع ديك الجوج. شوفوا ها نتوما هذا هو الدوش، دايرة له هذوك les tapis، هذوك كنت خديتهم déjà من ايكيا، كنت شاركتهم معكم هاد les tapis هادو في الابيض. وصافي. بالنسبة للشريجم تنشعل لكم الضو. بالنسبة للشريجم البنات راه شوفوا كيفاش جا بحال هكا، وبقات ليا ديك بحال étagère، يعني استفدت منها. الشرجم خرجته على برا واستفدت من هادي، حطيت فيها هكا les produits اللي كنحتاجوهم للدوش هكا يوميا باش كنبغيو ندوشو، كيبقاو خلاص قرابين دغيا دغيا حدا الرشاشه، يعني قرابين، ماشي عاد تحلي البلاكار وتجبدي les produits. وصافي هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الدوش ديالي. ودابا اجيو نمشيو نشوفوا غرفه. بالنسبة البنات الدوش اللي عندي في بيت النعاس ديالي، صراحة راه حيدنا la chasse وداكشي. انا صراحة انا اللي بغيت هاد الفكرة هادي، في الاول كنت بغيت الدوش يكون في بيت نعاس، راجلي كان ضد هاد الفكره، قال لي انا ما كنحملش الدوش في بيت نعاس surtout la chasse، وما سمعتش الهضره. ومنين سكننا صراحة ندمت على هاد القضية هادي، داكشي علاش دابا حيدت هادشي كامل وغادي نرجعو dressing باذن الله ان شاء الله. ودابا البنات غادي ندخلوا الغرفة ديال النوم. كما راكم كتعرفوا ضروري كنشارك معكم اي حاجه، وقلت ضروري غادي نشارك معكم الغرفة ديال النوم ديالي كما شفتوا. مهم ها نتوما اختي كيفاش جات غزاله ما شاء الله. مهم دزنا هنايا درنا بعد ما خملنا نقينا، ماما مسكينه تبارك الله عاوناتني، بعد ما نقينا خملنا هاد la chambre هادي مزيان، دزنا حطينا le lit هنايا، درنا ال matelas كلشي نقي كلشي، يعني الزرابي كلشي غسلناهم مصبنين، كاين اللي دينا lavage وكاين اللي غسلناها غير راسنا. وصافي دابا دازت ماما هنايا المهم دازت ماما هنا باش دير ليا دير ال couvre-lit ديال الصيف، راكم عارفين دابا سخن الحال. المهم هذا هو اللي كنت déjà شاركته معكم، كنت شارياه من الفنيدق، هذا ال couvre-lit هذا هو اللي غادي ندير دابا. وصافي بالنسبة la chambre راه صراحة يعني مازال ما كملنا دابا كلشي، يلاه درنا غير الزرابي، درنا غير الزرابي هنايا تما، ما ديوش على البالكو. مصبنين ال manteau داكشي وصافي. هنايا البنات الدوش اللي كان عندي هنايا في بيت في la chambre ديالي. الدوش البنات هنايا déjà حيدت la chasse، حيدت لافابو كما شفتوا سبق في الفيديو. جاو المعلميه حيدوا داكشي. المهم راه مازال دابا راه غير حاطه داكشي البنات، راه مازال ما درتش dressing. ان شاء الله غير تدخل عندي شوية فلوس وغادي ندخل مول MDF باش البلاصة كاملة غتولي des étagères ومرايات وغادي نشارك معكم. ندوزو la chambre، هانتوما معنا تشوفوا، غادي نكملوها ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي تجي. البنات غير les produits ديالي في ال placard، les parfums اللي عندي كما شفتوا، les parfums هنايا ديال العود، هنا les parfums اللي كندير يوميا. هادو الا كنت غاده لشي بلاصه، هادي السي راكم عارفين جيورداني وصافي. هادي الرشاشه ديال الشعر، الرشاشه ديال le corps، هادو ديال العود، وهادي هنايا مبخره معاها مسك الطهارة كما شفتوا ها هو. وهاد ال pochette هادي حتى هي عامرة وخلاص. هنا كاع هداكشي اللي كنحتاجو. هاد ال pochette هادي فيها داكشي ديال البخور، عاد غادي نشري لهم منظمات. كاين هذا البخور، وكاين هذا رغبة والفاخر وكاع داكشي اللي كنحتاجو ديال البخور حطيته في هاد ال pochette هادي. هنايا هذا حتى هو بخور كان جابوا لي راجل اختي من السعوديه. صافي donc البلاصة هادي عمرتها غير بداكشي ديال البخور اللي كنحتاجو تقريبا يوميا. صافي باش يبقاو هكايا قراب ليا في بلاكار. هنايا درت les foulards، راه مازال عاد غنشري منظمات اللي كانوا عندي حيدتهم، بغيت ندخل شي حاجة جديدة. المهم كيما شفتوا هادو les foulards اللي عندي هنايا اللي كنلبسهم درتهم في هاد الجهة هادي. et voilà. المهم هاد الطبقة هادي بقات غير les parfums. هنايا كاين حوايجي خلاص، حوايجي ديال يوميا نلبس وصافي. هنايا هاد ال partie هذا درت فيها غير les housses. دابا راه مع الصيف غادي نحتاجو les زور و les housses كاع داكشي كامل. هنايا درت البيجامات اللي جداد ديال الصيف، بيجامات جدادين ديال الصيف يعني باقيين جداد بالنمره ديالهم. وصافي خلاص. et voilà وصافي تما خلاص. راكم عارفين كما قلت لكم مازال ما قاديتش dressing، يعني غير درت ليها غير dépannage وصافي، غير ديبانيتها بالما صوبت ليها les étagères وصافي، هادشي اللي كاين. voilà سدو دابا اختي بلاكار. بالنسبه للبنات، الغرفة ديال الڭلاس راكم déjà شفتوها في الفيديو اللي فات، كنت déjà درت لكم جولة فيها، هي الاولى. المهم جات صراحة عجبت بزاف ديال البنات. شكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم في انستغرام. شكرا الله العظيم على les messages اللي كيوصلوني. عجبكم la couleur اللي اختاريت؟ صراحة ماشي انا، راه ماما هي اللي اختارت هذا اللوين هذا، هاد ال beige taupe، دخلت مع داك ال rose اللي هو cachemire في واحد la couleur غزال مع واحد شوية الموف حتى هو. المهم جا فعلا جا خطير بصح نيت، جا زوين زوين بزاف. شكرا لكم انه عجبكم. المهم كما شفتوا هذا يعني بيت الكلاس فين تنجلسوا، بقى خاصها غير الطبيله، راه عاد تتوجد الطبيله ان شاء الله. وهنايا خلاص بيت ايناس هو كما شفتوا. صراحة كانت الفكرة زوينه، surtout البنات اللي عرفوا اني غندير séparation ب l'habillage ما بين هاد البيت والبيت الاخر، donc عجبهم الحال، قالوا لي فكرة زوينه. وصافي، هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى تكون عجباتكم هاد الجولة هذه اللي درت لكم اليوم في داري، والله يدخلها عليا بالصحيحه والسلامة وطولة العمر يا ربي، والله يعطينا الرزق فيها ان شاء الله، وتكون باب خير علينا في حياتنا، وتعطينا الرزق والسعادة والصحه، هي اهم حاجه، هي الصحيحة ان شاء الله. والعقبه ان شاء الله لشي فيلا، علاش لا اختي؟ خلونا نحلموا، مازال مادام الحلم فابور. هو الواحد هو الحاجة الوحيدة اللي باقا فابور هي الحلم. حلمي مع راسك اختي، حلمي انا نزيد نحلم ان شاء الله. العقبة الفيلا ان شاء الله، ندير لكم فيها جوله، حنا غادي دقه دقه، علاش لا؟ ان شاء الله حتى شي حاجة ما مستحيلة مادام الانسان فيه الروح باقا كتطلع وتهبط، donc راه باقي يحقق بزاف ديال الحوايج في الدنيا هذه. الله رزق غير صحيحه والسعادة والصبر. الصبر، كنأكد على الصبر. اي حاجة في الدنيا هذه لازمك تصبري باش تقدري توصلي. واخا طيحي طيحي وعاودي نوضي، وان شاء الله ربي غادي يسر يسر. يلا بسلامه عليكم، مع فيديو جاي ان شاء الله تكون فيه المشتريات. bye bye.